مع بعض النهارده هنتكلم برضو عن الجرانيت. والجرانيت في المطابخ طبعا زي ما احنا شايفين ان الجرانيت لو قربنا هنلاقي ان تقريبا ما فيهوش مسام، فبالتالي البقع بتاعته بتبقى قليله جدا، يعني تقريبا ما بيتبقاش وما بيتاثرش بالحراره قوي. قلنا ده المرحله على طول اللي بعد البورسلين والكورتز بنبتدي ناخد، لان الحاجات التانية بيبقى فيها اضافات بتتعامل مع الحراره وبتتعامل مع الكيميكالز، انما ده خامه طبيعيه بس اقوى خامه ممكن تتحمل للحراره وتتحمل البقع والحاجات دي. بس مشكله الجرانيت زي ما احنا شايفين كده ان هو يعني الالوان فيه كتير والسبوتس فيه كتير قوي، فلو حد عايز حاجه اشبه للساده او الباترن بتاعتها تبقى قليله مش هيبقى اختياره طبعا هو الجرانيت. ما عدا الاسود في الجرانيت، الاسود في الجرانيت من الحاجات الحلوه قوي زي ما احنا هنا كده موجود. شايفين الاسود قد ايه جميل. الاسماء بقى بتختلف من مكان لمكان، فانا مش هعرف اقول لكم الاسماء بتاعته، بس دايما بيبقى فيه منه اللي بيلمع وفيه منه المطفي، فاحنا دايما بنختار اللي بيلمع لانه بيبقى اقوى. في المطفي بيمتص البقع برضو. ده شكل تاني من الجرانيت اللي بيحب الحاجات البني والبنيات المحمرة هنا زي ما احنا شايفين. بس السبوتس اللي فيه ديات كتير قوي ما بتبقاش حلوة قوي الحقيقة في المطابخ زي الحاجات التانية. هنا كمان برضو يمكن ده احلى شوية من البقع الصغيرة، مش عارفة باين في الشمس ولا لا بالجمال اللي هو فيه. وده نوع تاني للي بيحب الرمادي والاسود والبيج. بس ناخد بالنا برضو ان في نوع من الجرانيت بيبقى المسام بتاعته كبيرة وبيدخل المية، فلازم نسأل المتخصص واحنا بنشتري انا عايز حاجة تستحمل وما تمصش المية خالص، لان في بعض الانواع الفاتحة بتمص المية. فبرضو هنا دوت جرانيت فاتح وجميل قوي. وفي هنا الاحمر البني المحمر، ده قوي قوي يعني ان هو يتحط على قرصة مطبخ. وفي هنا الاسود، وزي ما احنا قلنا نشوف لازم نشوف السلاب، لان نشوف هنا في بقعة لون، فده لو في الايلاند هتبان. بس ممكن مثلا لو احنا عاملين الديزاين يتشال منه الجزء دوت في الحوض فمش هيبقى مشكلة، بس طبعا لازم نبقى عارفين بالظبط فين الحوض وفين كل حاجة لو عايزين نتفادى مشكلة زي دي. في انواع كتير كمان هنا من الجرانيت. يعني في اشكال كتير من الجرانيت، يعني الناس متخيلة ان هو نوع او اتنين او حتى 5، لا هو فعلا في كتير قوي. بس مقارنة بالبورسلين وبالكورتز الاشكال التانية اهدى كتير وبتعمل مطابخ احلى كتير. بس طبعا في فرق سعر، يعني دايما يعني حتى الجرانيت ساعات بيبقى ارخص من الرخام على حسب نوع الرخام، وبعد كده هيجي الكورتز هيبقى اغلى من الجرانيت، والبورسلين هيبقى اغلى من كله، خصوصا لو البورسلين 2 سنتي مش 1.2. برضو ده الاسود في الجرانيت بيبقى مميز جدا للبادجت المعقولة، هيبقى الاسود احسن من في الجرانيت، احسن في السعر من الكورتز او من البورسلين. دي حاجة مدية على اخضر. وهنا في الرمادي، برضو ده جرانيت تاني شكل تاني، فيه اخضر في النص والباقي رمادي. وفي بعديه في برضو لون مختلف هناك الاسود دوت، التعريقه بتاعته كبيره شويه.
فزي ما قلنا هنا في الوان كتير واشكال كتير في الرخام والجرانيت، وطبعا اشكال حلوة خصوصا كمان الرخام. بس مشكلة الرخام ان هو المسام بتاعته واسعة، وان هو بيبقع بسهولة جدا، وكمان ما بيستحملش الحرارة، وممكن يسرب مية مع الوقت ويأذي الخشب. في انواع من الرخام مثلا زي الجلالة وكده في المطابخ مش افضل حاجة نستخدمها. الجرانيت في حاجات كتير حلوة زي الاسود والرمادي برضو زي ما احنا شفنا، بس برضو ستيل هو يجي في المرتبة الثالثة بعد البورسلين، وبعديهم الكورتز، وبعدين يجي الجرانيت، وفي الاخر يجي الرخام. فطبعا دي اختيارات، وفي الاخر برضو الميزانية هنا بتتحكم كتير قوي في الموضوع دوت. وبعد كده تعالوا بقى نتكلم تاني على الكورتز اللي هو اساسا نوعين، واحد طبيعي وواحد صناعي. ولو الكورتز دوت بيطحنوه بيخلوه بودرة زي ما قلنا، وبعدين يضيفوا له المكونات التانية اللي بتديله صلابة وبتديله قوة تحمل ضد الحرارة وضد حاجات كتير. برضو دوت من الكورتز الطبيعي، وهو بيبقى قريب من الرخام. بعد كده هنلاقي برضو انواع من الرخام، وطبعا احنا شايفين ان الرخام بيبقى قد ايه جميل، بس لازم وانت بتشتري الرخام لازم تعرف ايه هي لازم تشوف السلاب دوت او اللوح كله على بعضه، لانه بيختلف اولا من واحد لواحد. فلو انا خدت عينه من هنا ووريتها لك فده هيعبر عن الرخامه دي، ولو خدت عينه من الجزء الفاتح ده ووريتها لك انا ما بغشكش، هو جزء برضو من العينه دي. انما الحقيقة اللي انت لازم تعرفها هو اللوح على بعضه، علشان تعرف الشكل اللي انت هتحطه جوه المطبخ، خصوصا لو الكلام دوت في الجزيرة او الايلاند اللي في النص. برضو شايفين هنا الجمال بتاع الطبيعة. طبعا مفيش حد بيقدر ان هو يوصل للجمال دوت الا الناس بقى اللي عايزة تحط تاتشات فعلا من الطبيعة وجميلة بتختار الرخام على طول. بس الرخام مش زي ما قلنا مش مناسب لقرصة المطبخ، فبيبقى بقى في حليات الفلل او في حاجات تانية. ده الاونكس. الاونكس دوت برضو نوع من الحاجات الطبيعية، وهو بيبقى شفاف شوية، يعني تقدر من وراه تحط ضوء ويدي شكل مختلف جدا وجميل، زي الالاباستر برضو في مصر من الحاجات اللي بتبقى بتدي اشكال، وبنستخدمها في البارات اللي هي في الكيتشن، يعني اللي هي بتبقى عالية شوية وكده. كده في انواع كتير قوي في الرخام زي ما احنا شايفين، وبنقدر ان احنا نقطعهم زي ما احنا عايزين، المقاسات اللي احنا عايزينها، سواء كانت بقى في الوحدات السفلية في المطبخ او في الايلاند بتاعهم. برضو هنشوف هنا الاخضر والرمادي، وفي حاجات هنا ايطالي، ده كورتز. وطبعا احنا كل لما بنتفرج اكتر وبنشوف اكتر وبنروح الاماكن اللي احنا نختار منها هنقدر نختار المناسب اكتر للمطبخ بتاعنا. شايفين طبعا التخانات بتاعته بتبقى جامدة، وعشان كده دايما بنقول ان الافضل في الرخام بالذات انه يتحط تحتيه لوح من الكونتر علشان يحميه من اي حاجة قوية تتحط عليه فتقسمه نصين او تبقى تسبب فيه مشاكل ليه. تعالوا برضو نشوف الناحية التانية. عايزة افرجكم على كل حاجة هنا لان كل حاجة هنا جميلة جدا. برضو ده نوع تاني من الكورتز، فيه الوان حلوة جدا للناس اللي بتحب الحاجات الغامقة دوت. ومصانع الكورتز كتيرة بقى سواء كان في امريكا او في ايطاليا، معرفش مصر عاملة ايه. انا اعرف ان الجرانيت المصري ممتاز برضو. وهنا برضو في كورتز جميل جدا. ده الفرق بين الصناعي هنا لانه متحكمين فيه تماما، وبين الطبيعي زي ما احنا هنا شايفين الكورتز الطبيعي. فاحنا لما بنسأل وعشان نحط الحاجة اللي احنا عايزينها هيبقى الكورتز الصناعي.
علشان نتفادى المشاكل اللي موجودة في الرخام والكورتز الطبيعي. برضو في قطعة بيضة جميلة جدا هنا من الكورتز، ده صناعي برضو جميل جدا. للناس اللي بتحب الحاجات الفاتحة، وطبعا مفيش احلى من الحاجات الفاتحة في المطابخ، بتنوره وبتديله شياكة ورقي عالي جدا. هنشوف هنا نفس السلاب، اخوه جنبه هو نفس الشكل بالظبط، وده الفرق بين الطبيعي والصناعي. الصناعي بيقدروا يتحكموا فيه، بيبقى نفس الشكل بالظبط. وبكده يبقى احنا عملنا 3 فيديوهات لغاية دلوقتي عن قرصة المطبخ. اول واحد اتكلمنا عن قرصة المطبخ بشكل عام والمميزات والعيوب لكل واحدة فيهم. تاني واحد اتكلمنا عن البورسلين والكورتز لوحدهم، والفيديو اللي معانا دلوقتي اتكلمنا فيه عن الجرانيت والرخام، وفي الاخر اتكلمنا عن الكورتز الطبيعي والكورتز الصناعي. اتمنى ان كنتوا تكونوا قدرتوا تفرقوا بين الانواع الاربعه في قرصه المطبخ، وان شاء الله تقدروا تتوفقوا في اختيار القرصه المناسبه واللون المناسب والخامه طبعا المناسبه لمطبخكم. وشكرا، وما تنسوش تعملوا لي لايك وسبسكرايب وتدعموني بكومنت. وكنتم مع مهندسة ديكور لميا حسن. شكرا.